هلا بكم، قاعد بامان الله. وصلنا هذا الطلب مع المقبلات، قرصتين خبز، 4 أنواع تم مرق، أول مرق بانية يابسة، تبسي وعدس، هذا البلم، هاي المقبلات، كل هذا 5000 دينار طلع من بلاش. بصراحة قسم المطاعم ما أعرف شلون يشتغلون، ما أعرف شلون يستفادون. هذا إذا حسبناها 1000 ب1000 ب1000 4، هذا ب1000 دينار معون سنة التمن كلها، مع المقبلات بلاش، خبز بلاش. الله يديمك يا رخص، خل تاكل العالم. عنوان النجف، شارع سلام جامعة، مطعم الغدير.